السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم حسين من قناة حسون جيمز. رجعت لكم فيديو جديد وملف جديد، مثل ما عودتكم ومدللكم بالملفات. نزل التقييم الجديد وال season الجديد، تمام؟ mode الثلج وصفرة التقييمات. اللي يريد يلعب على الكونكر، يريد شي امن، ابقى وياي، تابع المقطع من البداية للنهاية على مود تفهم كل شي. هسه انزل خليلي like، ادعمني ب like على مود تقدير للتعب يا صديقي، واشترك بالقناة وتابعني. الملف مميزاته كشف، damage، headshot، ثبات 60، antenna full. الملف راح تلقيه بقناتي التليجرام، رابط قناة التليجرام راح تلقيه بالتعليقات، تمام؟ انزل على التعليقات، راح تلقى رابط، دوس عليه وانضم لقناتي التليجرام يا صديقي وحمل الملف. بعد ما انضميت وحملت الملف يا صديقي من التليجرام، تروح على ZArchiver، تروح على ال download، هتلقي الملف هنا على كوري وعالمي 32 وال64 تحت الصيانة. هذا الملف يشتغل كوريا وعالمية 32 bit فقط. تدوس عليه وتسوي استخراج هنا، راح يستخرج لك الملف بهذا الشكل. تدوس عليه، راح يطلع لك ثلاث ملفات. الملف الاول تنقله قبل ما تفتح اللعبة، والملف الثاني باللوبي، والملف الثالث تنقله بساحة الانتظار، يعني قبل لا تطير الطيارة تنقله. هسه علمك شلون تنقلهن. ندخل على اول واحد ننقله، نسخ، ذاكرة الجهاز، Android، data، وتنزل له جوا كلش، تختار الملف مال اللعبة مالتك وتسوي لصق، تطبيق على جميع الملفات واستبدال. نروح على ملف رقم 2 ننسخه، تمام؟ ذاكرة الجهاز، Android، data، تنزل وتفتح اللعبة. من توصل هنا يا صديقي ما تنسخه، لا، تدوس هاي بالنص، تمام؟ وتفتح البوبجي. تفتح شنو؟ البوبجي. من تفتح البوبجي يا صديقي توصل باللوبي. وين توصل؟ توصل باللوبي. من توصل باللوبي تدوس هاي. من توصل باللوبي تدوس هاي اللي دستها انا، وترجع للبرنامج الاخضر، تسوي لصق، تطبيق على جميع الملفات واستبدال. هسه وين تروح؟ تروح على ملف رقم 3 تنسخه، ذاكرة الجهاز، Android، data، تنزل لجوا، نفس الخطوات كلها. من توصل هنا يا صديقي شو تسوي؟ تدوس هاي وترجع. وين ترجع؟ للعبة اللي انت فتحتها ووصلت للوبي. من باللوبي تدخل game، تدوس على دخول game. دخلت game، وصلت وين؟ بالطيارة، يعني قبل لا تطير الطيارة بساحة الانتظار. شو تسوي؟ ترجع للبرنامج الاخضر، تسوي لصق، تطبيق على جميع الملفات واستبدال، وترجع لل game تكمل اللعب، تمام؟ ترجع تكمل اللعب طبيعي. انا هسه شوف، هنا يقول لك يتعذر الاتصال بالخادم، لان انا مطفي الواي فاي على مود ما يوصل لي اشعارات او شيء وتزعجكم بالشرح. فهاي الخطوات تسويها، تكمل ال game، راح تلقى كل شيء شغال، لا crash ولا ban ولا اي شيء. كملت ال game، ركز، كملت ال game، رجعت للوبي. من ترجع للوبي شو تسوي؟ ترجع للملفات، تنقل ملف رقم 2، تمام؟ لان انت رجعت للوبي، تنقل ملف رقم 2 وتدخل game، ساحة الانتظار تنقل ملف رقم 3 وتكمل ال game طبيعي. وهاي الخطوات تسويها كل ما تخلص من ال game وتيجي تدخل game ثاني، تنقل ملف رقم 2 وملف رقم 3. تحياتي لكم، واللي ما فهم الشرح عيد الشرح مرة، مرتين، ثلاثة، راح تفهم. مع السلامة.